السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فضلنا بالإسلام وعلمنا بالكلام ما لم نعلم، والصلاة والسلام على خير الأنام بعث الله إلى خلقه كله رحمة، وعلى آله وأصحابه وتابعه ذوي الفضل والإنعام. وبعد، أقدم جزيل الشكر والاحترام لحضرة رئيس هذا المعهد الذي قد بذل جهده في تربية الطلبة تحت رئاسة منذ نشأة هذه المؤسسة. وأقدم احترامي أيضا للمعلمين الذين بذلون استطاعتهم في تعليمنا حتى انتهاء الدراسة التي تباهرنا في هذا المعهد. وفي هذا الصلاة السعيد أقول قولا سلاما وتحية إسلامية لفضلائنا المدعوين الحاضرين في هذا الحفلة مرجوات. ولا أنسى كلمة الشكر على زملائنا وإخواننا الذين يتعاونون على نجاح هذا البرنامج حتى تكامل سلامه كله. أيها الحاضرون المحترمون، أنا طالب من الطالبين، نائب من الضملاء في إلقاء الكلمة الفراق بيننا من المستوى الآخر والأول والثاني للمدرسة العالية ومن طلبة المعهد التابع لمؤسسة أم الأيمن. أقول إن الفراق هو لازم إذا تقدمه اللقاء، ولا نجد اثنين يجتمعان إلا ومعهما الفراق يوما، حتى بين الزوجين يبنيان التحابا سيفرقان إما بموت أحدهما وإما لأسباب أخرى، لأن ما سوى الله لا بقاء ولا دوام له. وفي أول وحلة أقول نحن من إخوانكم في الدين والعقيدة، لا نخلو من نسيان وخطأ، كما ورد الإنسان مكان الخطأ والنسيان. ولذا نرجو من إخواننا عفوا كثيرا بما نسينا من السلوك عندما نعاملكم طول حياتنا في هذا المعهد. أيها الحاضرون المحترمون، وفي الحقيقة أننا لم نستطع على أن نجد العلوم لبها والمعرفة قلبها، وإنما وصلنا أمام بابها ولم نجد مفاتيح لكل باب منها، وإنما نستطيع أن نصورها بصورة غير واضحة. ولذلك أيها الإخوان، علقوا أعمالكم أعلى النجوم في السماء، وإن لم تكونوا وصلتم إليها فتكونوا في وسطها فحسب. علينا بالتفاؤل ولا بتشاؤم، وأن نعتمد على النفس، هذا أساس النجاة. وعلما أننا سنكون في أمر الأمة في المستقبل، وعلى رأسنا أثقال الحمل في تربية حياتهم، لا سيما عندما كنا ضائمين، فواجب علينا تحسين حياتهم وتربية معيشتهم. أيها الحاضرون المحترمون، إذا رأينا بالواقع خصوصا الأشيهين الآن فأكثرهم لا يعلمون ما هو حقهم وواجباتهم،
وذهب منهم روح الإيمان وحلك لديهم ثقافة إسلامية وتبادلت بثقافة غير إسلامية أو ثقافة غربية. ولهذا من واجباتنا أن نراجعها إلى الهدى وشعار الإسلام الذي رسمه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وفي الآخر نرجو من إخواننا الذين يتعلمون في هذا المعهد أن يجتهدوا في الدروس ويتمثلوا بالنظام الدراسي الذي رسمه المؤسسة. هذا تحرير الكلام. ولمرة ثانية أرجو من المعلمين والحاضرين عفوا كثيرا وشكرا متواليا، والله موفق إلى أقوم الطريق، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.